احنا الهيبة من الله. ايوه. ورثناها من الجدود. ويلي. غيرتنا نسل الأبطال. لا تقوليها. العالم عالينا تعود. هدول يا guys بنتين اخذوا حب طرح زلمه pro max، فهيك عم بيصير معهم وهيك عم يتحولوا، فلا تقلقوا عليهم ابدا. هي عباره عن حبه طرح بروح مفعولة بعد شي شهر شهرين سنه سنتين، ما بعرف ما بعرف، بس عم يتحولوا يعني عقل ما في. تعالوا على فيديو تاني. أنا لما قررت حبك يعني كلنا. بكل بساطة أنا لما قررت حبك شلحت لك، هيك لازم تحكي له، هيك لازم تغني له يعني. الله يسامح اللي عامل لي tag على هيك فيديو. شوفك انتي وما معك كورونا. لك ايه بعرضي وبطولي فكرتكم قرضتوا انتو. لبست كمامة وقفوا شفتها وقلبي. يا guys اسا في هيك شكيلات، اسا في هيك شكيلات يعني. انا بس بدي اعرف شو موقف الشخص يلي هذا الطرح بعت له الفيديو وقال له تفضل شوف، بس انا بدي اعرف الموقف. بس انا متاكد انه حظره 10 مرات، يحظر ويفك الحظر، يحظر ويفك الحظر، يحظر ويفك الحظر، واخر شيء كسر الموبايل. بسم الله الرحمن الرحيم. ها بلش يتحول، بلش يتحول يا guys. بكل بساطة يا guys هذا قاعد يتحول، مدري يلعب رياضة، مدري ما بعرف شو عم يعمل صراحة. أنا ما عم أعرف شو ما يعمل يعني. تركت لكم التعليق لكم والحكي لكم وكل شيء لكم. ما تنسوا يا حبايبي دعموني لايكات ملايكات وبزر وكذا مزة شغل أذى يعني. ما تنسوني بحبكم، أنا عم بتعب لكم أنا يعني. بتمنى منكم يا guys اللي معامل متابعة يعمل، واللي عامل متابعة يدعمني باللايكات بالأضحكني، يكتب له شي تعليق حلو، تعليق بضحك يعني أي شيء لحتى حس انه عم بتعب كرمال اشخاص انا عم حاول اني ارسم لهم الابتسامه ويكونوا هيك يعني. تقدروا جهودي شوي، تقدروا اني واقف قدام هيك مناظر وعم شوف واتعذب واحكي كرمال ارسم لكم الابتسامه الحلوه على وجهكم. سلام.